سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. سنه سعيده لكم، كنتمنى انها تدخل عليكم بالصحه والسلامه وطول العمر وكل ما تمنيتوا في خاطركم يا ربي. ايوا اختي، انا بديت السنه ديالي بالصابون. هذا نهار ثاني، نهار ديال الاربع. كانوا عندي شي ملايات قلت غادي نحيدهم عليا من حد الحال سخون. بانت لي هاد الايام كاينه الشميشه، قلت نستغل هاد الشميشه هادي ونصبن شي ملايات. غنصبن غير 3 ديال الملايات ديال وليداتي. المهم، درت الاولى هنايا، درت فيها غير التيد، ما درتش جافيل. درت التيد، قويت التيد بزاف باش هكا تبقى فيها رويحه زوينه ملي تنشر. وصراحه انا ملي كنقوي التيد هكا وكنشللها وكان نسقطرها هكايا وكنشرها في نفس النهار، كتبقى فيها الرويحه زوينه ما تخليوهاش تبات. الا باتت البنات راه بحال ضربتو كلشي في الزيرو. ملي كيباتوا الملايات هكايا في الحمام تيخنازو، ما تيبقاش فيهم ديك الريحه ديال الصابون، تتولي فيهم ريحه خايبه. فداكشي اللي كندير انايا كنشد الملايه كنصبنها، تنخليها هكا تقريبا واحد. المهم كنرقدها كنخليها تقريبا غير واحد هكا 15 دقيقه، وكنمشي كنصبنها، كنشللها كنخليها تستقطر العشيه كامله. ما عنديش المشكل هكا حتى كنحس بهم خفاف ونقدر نطلعهم للسطح صافي. وكنطلعهم للسطح في نهارهم، ما كنخليهمش يباتوا. اما لا باتوا البنات راه بحال ما درتو حتى شي حاجه، ما كتبقاش فيهم رويحه زوينه نهائيا. المهم صبنت 3 ديال الملايات ديال وليداتي، غنبدا بهم هما الاولى، عاد غادي ندور للملايات اللي عندي الاخرين. غنصبن هكا غير شويه بشويه باش هكا ما يجيونيش كثار ما يعيونيش. المهم كما قلت لكم واش كندير لهم الصابون ديال الملايات. هاد المره ما كانش عندي الصابون ديال الملايات، درت لهم غير التيد. وحتى التيد خلى فيهم رويحه زوينه صراحه. التيد كيطلق الرغوه وتيعطي ريحه زوينه حتى هو. صافي هنا البنات راه كندخل والدي قال لي عطيني نشتف عليها شي شويه هاد الملايه ديالي. قلت له يلاه ها هي تلاها فيها. صافي من بعد ما ساليت الملايات البنات وخليتهم يستقطروا في الحمام، دزت باش غادي نصاوب لهم الغديوه. اليوم درت غديوه غير خفيفه، كنت عاجنه هكا المسمنات، عاجناهم وموجده الحشوه ديال المسمن. درت ليهم مسمن معمر. هذا بالنسبه للمسمنه البنات، راني كناخذ الحشوه هكا، مره كنطيبها مره ما كنطيبهاش، ولكن في الغالب انا كنطيبها، غير كنشحرها ماشي كنطيبها نيت. صافي هنا لويت هذاك المسمن درتو على شكل مربع، وكندير وحده وسط من وحده. وهكا في هذه المسمنه هذه الثانيه اللي كنعمر فوق منها المسمنه المربعه، كنعمرها حتى هي بالحشوه. كنعمر الاولى مزيان بالحشوه، وهذيك المسمنه اللي غندير فوق منها الاخرى حتى هي كنعمرها وكنسد عليها، وكندير عاوتاني في الجناب ديالها الحشوه باش كتجيني هكا عامره، وكتجي ما كتبقى فيها حتى شي بلاصه خاويه. بالنسبه للمقله البنات ديال اللي طيبت فيها المسمن، هي المقله ديال الحرشه عندي كبيره. انا هاد المقله كتهز ليا كيلو ديال سميده الحرشه. درت المسمنه كبيره قد المقله باش هكايا كتجي زوينه وكتجي فيها ما يتكال. انا صراحه كتعجبني المسمنه هكا احسن من الخبزه ديال الفران. الخبزه ديال الفران كتجيني قاصحه واخا كتقيلي ديري فيها في الحشوه ما كتجيش عامره. ما عرفتش علاش ما كتجينيش عامره، انا واخا كنكثر ليها الحشوه ما كتجينيش عامره. وعاد كتجي شويه كثيره فيها العجينه. يعني انا اصلا ما تنعرفش هذيك ديال الفران وما تتعجبنيش وكتجيني قاصحه. هادو كيجيوني مقرمشين زوينين وعامرين وكيتكالوا، يعني ما كتضيع فيهم حتى شي حاجه. هنا البنات هذا كان نهار ثاني، نهار الخميس طلعت باش نشوف الملايات. بالنسبه للنهار اللي صبنت فيه الملايات ونهار اللي صاوبت فيه المسيمنات هادو دابا اللي وريتكم دابا كان نهار الاربعاء. وهذا نهار الخميس طلعت باش غادي نشوف الملايات واش نشفوا ولا لا. لقيتهم بداو كينشفوا، بعدا هادي ديال بنتي نشفات كامله، الاخرين كانوا باقيين خاصهم غير شي شويه هكا من التحت، غير داك الجنيبات ديالهم من التحت وغادي ينشفوا. المهم صورت لكم، خلط لكم التصوير. المهم ما ديوش عليا، راه دخلت شي دخلت الاربع في الخميس هكا غير باش نمشي مع التصوير وصافي. حيت انايا نهار اللي طلعتهم يتنشروا ما طلعتش معايا الكاميرا، كنت مزروبه، كان خاصني نمشي نهبط باش نصاوب الحلوى للوليدات. كانوا لاصقيني حيت ما درتهاش انا نهار 3 نهار ديال راس العام، ما درتش ليهم حلوى. قلت غنخليها حتى لغد ليه ان شاء الله، عاد غنصاوبها ليهم. تقديت ليها كل شيء وخليتها حتى لغد ليه. صافي هنايا لقيت الملايات كان خاصهم كما قلت لكم غير شويه. طلعت جلست واحد شويه نيت في الشميشه، تشمشت هكا، عرفتوا الشميشه زوينه مع هذا البرد هذا، الدار كتكون بارده والسطح سخون، عرفتوا كانت واحد الشميشه نيت. وفي هاد العشيه نيت كنت هبطتهم، كنت لقيتهم نشفوا. صافي دابا البنات غادي نكمل لكم الفيديو ديال نهار الاربع. غادي نبدا معكم الحلوه اللي كنت صاوبت الوليدات. عرفتوا البنات الا بغيتو تصاوبوها على ضمانتي كتجي ناجحه وكتجي فنه، وشي حاجه ديال الدار ماشي هي ديال الزنقه.
عرفتو جات كتحمق كتحمق كتحمق، بنينه بزاف بزاف بزاف. كنتمنى انكم تجربوها وتتبعوا معايا للاخير. قبل بعدا غنشارك معكم هاد الطراب هذا اللي كنت خديته البنات. هذا خديته نهار 3، خديته ب 130 درهم. كان خاصني ضروري، كان خاصني الطراب، لان كنت شهاها هكا شي مره نصاوب ليهم حلوه ديال الكريم وما كنلقاش الطراب. ف هذا خديته وقلت غادي نجرب ليهم نيت شي حليوه هكايا ونديرها ليهم نفرحهم بها. واخا صراحه راه حنا ما يعني داك الاحتفال براس العام راه حتى شي واحد ما بقى كيحتفل، كلشي يعني كلشي زعما ولا واعي بهذه القضيه هذه، ما بقى حتى شي واحد كيحتفل. ولكن المهم الانسان كيديرها هكا كيفرح غير وليدات وصافي، ماشي نيه الاحتفال. انا ما درتهاش في النهار ديال الثلاث، خليتها حتى نهار الاربع هكا وكليناها مجموعين وصافي. يعني ماشي في نيتنا اننا نحتفلوا نهائيا، غير هكا باش نفرح الوليدات وصافي. صافي البنات، هنا البنات غادي نقول لكم المقادير ديال الكيك. بالنسبه للجينواز انا درت جوج ديال الجينوازات، باش هكا غادي يجيوني 3 ديال الطبقات ديال الجينواز. في كل جينواز درت فيها 5 ديال البيضات، يعني في المجموع ديال البيض درت 10 ديال البيضات. بالنسبه للبيضه البنات خديت البيض بحجم كبير. تقدروا الا كانوا عندكم صغار ديروا هكا 6 ديال البيضات في عوض 5. خديت 5 ديال البيضات كبار، درتهم في هاد البانيو هذا. هو اللي عندي كبير صراحه، ما عنديش هكا شي زلافه كبيره باش غادي نخلط فيها. فدرت 5 ديال البيضات، طلعتهم غير واحد شويه وزدت عليهم البنات 7 ديال المعالق ديال السكر سنيده. تقدروا تنقصوا من السكر الا ما كتبغيوش الحلاوه بزاف، تقدروا ديروا غير 5 ديال المعالق ديال السكر سنيده قد البيض قد سنيده. انا درت 7. بالنسبه للمعلقات البنات هانتوما غادي تشوفوهم راهم هكا موين، يعني ما عامرينش بزاف وما خاويينش. بهذا الشكل هذا اللي كتشوفوا في الفيديو. غادي نطلع هذا البيض هذا مزيان حتى يضاعف الحجم ديالو ويولي بحال الكريمه بحال الثلج. يعني واخا كتقلبوا البانيو ما كيهبطش معاكم. هكا غادي تعرفوا بان البيض صافي راه طلع. المهم البنات غادي تستمروا بحال هكايا حتى يطلع لكم البيض مزيان مزيان. غادي تحاولوا تطلعوا البيضه هكا مزيان حتى كيولي بحال الكريمه، كيضاعف الحجم ديالو على الحجم الاول. تقريبا شي 3 ديال المرات. غادي تحاولوا تكتبوا رقم ديال 8، كيتكتب لكم هكا بكل سهوله. هكا غادي توقفوا على الخلط ديالكم وغادي تكملوا الجينواز ديالكم غير بالطراب ديال اليد. من الاحسن البنات تخدموا الطراب ديال اليد في عوض ما ديروا سباتول. هكا كتخلي ان داك الدقيق كامل اللي كديروه في الكيك ديالكم ما كيبقاش لكم لتحت. فملي كتخلطوا بهذا الخلاط هذا كيخلط هذوك الدقيق كامل وما تيخليهش مكور وما تيلصقش لتحت ديال البانيو او لتحت ديال الاناء اللي كتخدموا فيه. بالنسبه للدقيقه البنات خديت انايا كما قلت لكم راه قد دقيق قد سنيده. الا درتو 5 ديال المعالق ديال السكر ديال سنيده غادي ديروا 5 ديال المعالق ديال الدقيق. الا درتو 7 ديال المعالق ديال سنيده غادي ديروا 7 ديال المعالق ديال الدقيق. بالنسبه لي انا درت 7 ديال المعالق ديال السكر سنيده، فانا غادي ندير 5 ديال المعالق ونص ديال الدقيق وغادي ندير معلقه ونص ديال الكاكاو. تقدروا ديروا 5 ديال المعالق ديال الدقيق وديروا 2 معالق ديال الكاكاو. بالنسبه لي انا درت غير معلقه ونص كافيه. وبالنسبه للدقيقه البنات ما ديروش دفعه واحده، غادي ديروا على 3 ديال الدفعات هكا باش الخليط ديالكم ما تيهبطش. هذاك البيض اللي كنا طلعنا ما يهبطش ليكم، غادي يبقى طالع هكا. من الاحسن ديروا على 3 ديال الدفعات. وبالنسبه للدقيق ضروري خاصكم تغربلوه من قبل باش الجينواز ديالكم تصدق لكم وتجي زوينه وفتيه. غادي ناخذ خماره حمراء وغادي نديرها حتى هي الخليط وغادي نخلط كما قلت لكم من التحت للفوق. حاولوا كلشي تغربلوه باش هكايا حتى ديك الخماره الا كانوا فيها شي حبيبات ما يهبطوش هكا في الكيك ويبقاو محببين هكاك. فضروري خاصكم تغربلوها، شي مرات كنلقاو فيها الحبيبات. غادي تخلطوا من التحت للفوق البنات وغادي تزيدوا تقريبا واحد 3 ديال المعالق ديال الماء وغادي ديروا معاهم 2 ديال المعالق اولا 3 ديال الزيت. انا كنديرها حسب 3 ديال المعالق، درت تقريبا غير 2 ديال المعالقات ديال الزيت. غادي تخلطوهم مع بعضياتهم هكا مزيان. تقدروا تخلطوا الماء والزيت في كاس واحد وتقدروا ديروا كل حاجه بوحدها ماشي مشكل. هكا الا درتو كاس واحد غادي تختصروا عليكم الماء وصافي. غادي تخلطوا داك الخليط هكاك مزيان مزيان. راكم عارفين الماء والزيت راه ما تيتفاهموش ما تيتلاقاوش، فحاولوا تخلطوهم مزيان. انا صراحه ما خلطتش مزيان الخليط، غير هي حاولوا تخلطوا غير بشويه كما قلت لكم غير من تحت للفوق باش ما يهبطش لكم الخليط ديالكم ويمشي لكم كلشي في الزيرو.
صافي البنات، هنا غادي نخوي داك الجينواز اولا داك الخليط ديال الجينواز في المول اللي غادي ندخل الفران. بالنسبه لهاد المول البنات عندي فيه ما عقلتش، ما نكذبش عليكم، ما عقلتش على القياس ديالو. المهم غادي ديروا على حسب القياس ديال الفران ديالكم، ولا على حسب نتوما شحال بغيتوا في الجينواز. هاد الجينواز هذه الاولى البنات راه قسمتها انايا المهم قسمت الجينواز على القياس اللي بغيت انا ندير في الجينواز ديالي في الحلوه ديالي، وخليت واحد النص هو اللي غادي هذوك الطريفات اللي كيبقاو من داك الجينواز اللي كنقسم هما اللي كنديرهم في الوسط، فهمتوا؟ المهم بالنسبه للكريمه البنات انا خديت هولالا، خديت لترو ديال الكريمه. يلا غادي تكفيني وغادي تجيني هي هذيك، حيت انا عوال غندير حلوه كبيره ان شاء الله. بالنسبه لهاد الكريمه البنات راها كتجي بنينه بزاف وكتطلع دغيا ما كتاخذش الوقت نهائيا، وهذا كتجي بنينه الصراحه، كتجي زوينه بزاف. وبالنسبه للثمن ديالها كنت خديتها ب 35 درهم. هنا تقريبا خديت واحد 3 ديال الكيسان ديال الكريمه. صراحه هاد 3 الكيسان يلاه كفاوني غير في جوج طبقات، والطبقه الاخيره كنزيد ليها واحد الكاس هكا غير باش نشرح لكم، لان ما كنتش صورت معاكم فاش زدتو. انا صورت معكم المراحل كامله فاش كنت كنطلع الكريمه، ما حبستش تصوير باش تشوفوا باللي راه دغيا كتطلع عكس الكريمه العاديه اللي كتباع ديال لابار. صراحه كانت كتعذبني هذيك، ما كتطلعش ليا دغيا. هو لا كتطلع دغيا وبنينه وفيها سكر، ما تزيدوش ليها سكر نهائيا البنات، راه هي اصلا حلوه يعني ما كتجيش مسوسه. بالنسبه للكريمه ديال العبار كتكون مسوسه كنزيد ليها الحلاوه، هذه راه حلوه ودغيا كتطلع وكتجي بنينه صراحه، كتجي زوينه بزاف حتى في المونتاج ديالها زوينه بزاف، كتساعدك في الخدمه. بالنسبه لي انا البنات ما غاديش ندير الكريمه بوحدها، زدت ليها واحد جوج ديال الطريفات ديال الشكلاط ماكاو. بالنسبه للماكاو البنات راه كيكون الطرف ديالو كبير، راه فيه تقريبا 100 غرام. درت جوج يعني 200 غرام ديال الشكلاط. تقدروا بلاصه الشكلاط ديروا النكهه ديال القهوه، ديروا الكراميل، ديروا البخاليني، ديروا اي حاجه هكا كنتو اي واحد زعما كيدير المذاق اللي كيبغي هو وداك النكهات اللي كيبغي هو. بالنسبه لي انا عزيز عليا الشكلاط بزاف، انا وهكا انا والدراري هكا ولادي، فدرت ليهم الشكلاط ودرت اصلا الحلوه كلها هكا شكلاط، جات بنينه بزاف البنات. اما بالنسبه للشكلاط فغادي تذوبوه، غادي تخليوه حتى يبرد، ماشي يبرد نهائيا غير يدفى باش هكا ما يهبطش لكم هذيك الكريمه اللي كنتو طلعتو، وكيجي بنين صراحه. ملي كتخلط الشكلاط مع الكريمه كيعطي واحد المذاق زوين بزاف، وكتختلف المذاق. واخا هي بنينه ولكن كتزيد تبنان فاش كتزيدوا لها الشكلاط ولا اي حاجه زدتوا ليها. تقدروا ديروا الشكلاط وديروا حتى البخاليني، كيجيو متواتين مع بعضياتهم وكيعطيو واحد المذاق زوين. بالنسبه لي انا اكتفيت غير بالشكلاط. غادي نخلط هاد الخليط هذا هكا مزيان كما قلت لكم حتى ينسجموا مع بعضياتهم، وغادي نخليه على جنب. خديت سباتول باش غادي نطلع هذوك الجنيبات اللي كانوا ما وصلش ليهم الشكلاط، وديك البليصات اللي كيكونوا في التحت، باش هكا تخلط الكريمه مزيان. حاولت نخلطها هكا غير بيديا، حيدت الطراب هكا غير باش تنسجم مع بعضياتها وصافي. هنا خديت هاد الجيب الحلواني البنات، درتو في هاد الغراف هذا عندي هكا كبير شويه باش غادي يهز ليا هاد الكريمه هادي. هاد الكريمه البنات كنت عمرتها هنا في الجيب الحلواني باش غادي نخدم بها الجنيبات ديال الحلوه باش تجي هكا زوينه وتجي منظمه في المونتاج ديالها. خديت 10 دراهم ديال الكركاع، درتو كيتحمر باش غادي نهرمشو، غادي نديرو وسط من الكيك. تقدروا ديروا اللوز، تقدروا ديروا اي حاجه بغيتو ديروا. انا اختاريت انني ندير الكركاع، صراحه كيعجبني الكركاع، كيجي زوين بزاف ملي كيتحمر وكتحطوه في الكيك، كيعطي واحد القوام غزال الكيك وكيجي كيحمق. صراحه انا كيعجبني الكركاع على اللوز وعلى اي حاجه، كيجي هكا حتى في المذاق ديالو، كيجي حتى في الماكله ديالو كيجي رطب وكيجي زوين. خديت الجينواز البنات، غير سمحوا لي ما صورتهاش معاكم، كنت مزروبه عرفتو، كان بدا كيظلم الحال وكان خاصني ضروري نكمل التصوير باش هكا يبان لكم الكيك مزيان. فمهم قطعت الجينواز على القياس اللي بغيت انايا. سقيتها هكا بالقهوه. غادي تاخذوا غير نيسكافيه البنات ولا القهوه العاديه، ديروا ليها السكر، ضروري خصكم تزيدوا لها شويه ديال السكر باش ما تجيش هكاك مره، والسكر والماء خلاص صافي، وسقيو بها الكيك ديالكم. الا كنتو دايرين الكيك بيضه سقيوها غير بالماء والسكر والحامض. كاين اللي كيسقيها حتى بالحليب، كاين اللي كيسقيها بالمناضه، كاين اللي كيسقيها بعصير الليمون، كل واحد وباش كيسقيها. بالنسبه لي انا احسن سقوه عندي هي هذه،
هي القهوه. وانتم عارفين باللي القهوه كتواتى بزاف مع الشكلاط. فهانتوما شوفوا، خديت هذاك الكريمه اللي كنت درت معكم في البوش، هي اللي درت في الجنيبات هكا باش كيجيو داك الجنيبات متيولين وكيجيو نقيقين في الخدمه. هذاك الشيء اللي بقى درته هنايا في الوسط، وغادي نستمر بهذا الشكل هذا. غنقاد ليها وجهها. الجينواز جات هشيشه صراحه، فاش كنبغي نخدمها هكايا مع السقوه كتبقى طلع ليا شي شويه مع الكريمه، ولكن حاولوا تخدموها غير بشويه هكا وديروا معها الخاطر هكا باش تجيكم الحليوه ديالكم زويونه وتجي بنينه. بالنسبه لي انا البنات درت الكريمه فيها الشكلاط، واخا هكاك زدت عليها الشكلاط باش تجي كلها هكا شكلاط وتجي بنينه بزاف صراحه. عطيتها الخاطر وعطيتها شويه ديال القوام، ولكن راها جات خطيره بزاف. وبالنسبه للكيكه البنات راها جات كبيره، راه تقريبا فيها شي 40 على 30، يعني راه ما جاتش صغيره، جات كبيره. عرفتوا راه كلينا فيها يومين. غادي نقاد ليها الوجه ديالها هكا مزيان، ونحاول ما نخلي حتى شي بلاصه خاويه باش غادي نعمرها من الوسط. هنا البنات غادي ناخذ هذاك الكريكيعات اللي كنت سخنت من قبل، راكم شفتوا درتهم سخنوا واحد شويه. ضروري خاصكم تسخنوهم البنات هكا باش كيتقرمشوا، ما تيبقاش فيهم هذوك البروده. راكم عارفين الكركاع هكا ملي كيكون عريان راه كيبرد. انا سخنته هكا شي شويه غير هكا، قرمشته ودرته هكا فوق من الكيك. بالنسبه للكركاع انا راه ما قطعتوش رقيق بزاف باش هكا فاش تبغيو تاكلوه تلقاو ما تاكلوا ما يجيش هكا رقيق بزاف. وصراحه جات عامره عامره وجات بنينه بزاف والله العظيم. انا ماشي غير كنجيو تنقول لكم بنينه، راه ما كرهتش كون ذوقتكم كاملين منها وما كرهتكمش تجربوها صراحه. غادي ناخذ البنات الشكلاط. هنا درت غير طريف ديال مرصو ديال الماكاو، فيه 100 غرام. قسمته على جوج، يعني النص درته في الطبقه الاولى والنص درته في الطبقه الثانيه. غادي ناخذ البنات هذوك الطريفات اللي كانوا بقاو ليا من الجينواز فاش قطعت منها. هاد الطريفات هادو كانوا في الجناب، هما اللي غادي ندير في الوسط. الوسط ماشي مشكل، واخا ديروا فيها هكا هاد الكيك مقطع ماشي مشكل نهائيا، واخا كديروا فيها هكا الجينواز مقطع راه ما كيجيش باين. بالنسبه للطبقه التحتانيه ولا الفوقانيه فضروري خاص تكون الجينواز مقاده باش هكا كتجي في المونتاج زوينه. هنا البنات من بعد ما كملت الجينواز قديتها غادي نرجع نسقيها عاوتاني بالقهوه. البنات تقدروا تسقيوها حتى بالماء والسكر وسميتو الكاكاو. الا ما عندكمش القهوه تقدروا ديروا حتى الكاكاو، راه كتجي بنينه حتى هي كتجي زوينه بزاف. حاولوا تسقيو الجينواز ديالكم مزيان. الا كانت كتبان لكم ناشفه حاولوا تسقيوها مزيان باش ما تجيكمش ناشفه من بعد هكا فاش تبغيو تاكلوها. ضروري خاصكم تسقيوها. وباش تعرفوا الجينواز ديالكم واش تسقات مزيان حاولوا تقيسوها هكا بصبعكم. الا بانت لكم شويه هكا رطبه صافي راه هذاك هو القوام ديالها. اما الا بانت لكم باقا ناشفه حاولوا تزيدوها السقوه باش هكا تجيكم زويونه في الماكله وما تجيش ناشفه. المهم انا كنعطيكم جميع الاسرار ديال الكيك باش يجيكم ناجح 100%. درت هذاك الشيء اللي بقى ليا من الكركاع في الطبقه الثانيه، وغادي ندير نفس الطريقه اللي درت في الطبقه الاولى. وهنا البنات غادي ندير داك الشيء اللي بقى ليا من الشكلاط. كنت قلت لكم ذوبت 100 غرام ديال الشكلاط، قسمتها على جوج تقريبا بحال 50 غرام في الطبقه الاولى و50 غرام في الطبقه الثانيه. درت داك الشيء اللي درته في الطبقه الاولى عاودته في الطبقه الثانيه. تقدروا تزيدوا حتى البخاليني الا كان عندكم البنات، راه حتى هو كيجي بزاف وكيتواتر بزاف مع الشكلاط، كيجيو فنين مع بعضياتهم. صافي درت هذيك الطبقه الاخيره اللي كانت بقات ليا من الشكلاط. دابا غادي نزيد هذاك الجينواز اللي كانت جينواز هكا باش نكمل الطبقه الاخيره. درت 3 ديال الطبقات في هذه الحلوه هذه. تقدروا ديروا حتى 4، مهم تيبقى الاختيار ديالكم. بالنسبه لي انايا خرجت غير 3 ديال الطبقات. بارك عليا راها جات عاليه وكبيره وزوينه بزاف. غادي نحاول نقادها هكايا وما نخلي حتى شي بلاصه هكايا تبان طالعه ولا هابطه. غادي نحاول نقاد ليها الوجه ديالها باش تجي كامله مقاده، ما تجيش جهه طالعه وجهه هابطه. خديتها عاوتاني داك القهوه كانت سالات ليا، رجعت عاوتاني ذوبت واحد شويه ديال القهوه مع السكر سنيده مع الماء هكا سخنته وسقيت به هاد الجينواز هادي. من الاحسن تسقيوها بالقهوه تكون سخونه باش يلاه كتدخل هكا مزيان في الجينواز، لان الجينواز كنت طيبتها في الصباح وكانت بردات، فضروري خاصني ندير لها هكا القهوه تكون سخونه باش هكا تدخل فيها مزيان وما تبقاش هكا غا على برا.
صافي هنا دابا البنات غادي نقاد ليها الوجه الاخير ديالها، الطبقه ديال الكريمه الاخيره، باش غادي نقاد ليها الوجه ديالها وغادي نخشيها في الفريغو تجمد تقريبا غير واحد نص ساعه. انا ما خليتهاش بزاف، زربت عليها صراحه باش هكا نكمل لكم التصوير قبل ما يظلم الحال. فالمهم خليتها تقريبا ما كاملاش نص ساعه، غير شي ربع ساعه هكاك، غير شدت في راسها وغادي نمشي باش غادي نوجد الكلاصاج اللي غادي ندير فوق منها. قبل ما تديروا لها الكلاصاج وقبل ما تدخلوها حاولوا تقادوا لها الوجه ديالها هكا مزيان، ما تجيش جهه طالعه وجهه هابطه باش تجيكم زوينه في المونتاج ديالها. بالنسبه للكلاصاج البنات خديت كاس ديال الكريمه نيس اللي خدمت بها، زدت عليها مورسو ديال الشكلاط ماكا 100 غرام، وزدت عليها تقريبا واحد المعلقه كبيره عامره ديال الكاكاو، غادي يبان لكم هو هذا اللي مكركب. فضروري هاد لاصوص هذه البنات قبل ما تزينوا بها الكيك ديالكم غادي تصفيوها بحال هذا الشكل هذا. هاد الكلاصاج هذا راه كيجي بنين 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 البنات، وكيجي زوين وكيجي كله شكلاط، كيجي مذاق ديال الشكلاط في حاضر يعني باين. حاولوا تقادوا ليها هكا الجنيبات ديالها الا بانوا لكم باقي خاصهم شويه ديال الكلاصاج باش هكا تجي لكم الحلوه كلها متساويه. صافي البنات دابا غادي نخليها غير واحد تقريبا غير واحد ربع ساعه هكاك، عاوتاني بيد ما شد في راسو هاد الشكلاط وهاد الكريمه هكا، غير باش ما فاش نبغي نحيد ليها السيركل ما تحلش ليا، ومن بعد عاد غادي نجي نحلها معكم. هانتوما هنا راه تقريبا خليتها تقريبا شي نص ساعه ولا ربع ساعه ما عقلتش، المهم ماشي بزاف، دغيا دغيا خرجتها. عرفتوا هنا الدراري راه برزطوني جالسين فوقاش غتوجد فوقاش غتوجد فوقاش غتحطيها لينا، جالسين حدا راسي كيحسبوا لي السوايع والدقائق. وعرفتوا راه صراحه الحلوه ديال الكريم كتشد شويه ديال الوقت، الا كنتي باغا تصاوبيها على حقها وطريقه راه كتشد شويه ديال الوقت. انا راه بديتها تقريبا، المهم بديتها تقريبا مع ديك الربعة ولا ما عقلتش، والله ما عقلت. المهم بديتها شويه بكري وكملت حتى الليل. المهم البنات عرفتوا هذا السيركل هذا راه كينفع بزاف بزاف هكا الحلوه ديال الكريم كينفع بزاف باش كيخليها هكا الحلوه كتجي متساويه وكتجي مقاده. والا بغيتوا تحيدوها البنات حاولوا تعاونوا هكا بشي موس هكا باش يتحيد لكم بسهوله. الا شفتوها كتقطع لكم، حيت انا المره الاولى منين بغيت نحيدها بانت ليا بحال واحد الجنيب بدا كيتحل، فخديت هكا موس ودرت على المول كامل وحيدتها بسهوله، راه دغيا دغيا كتحيد البنات بسهوله. وصافي هنا جيت زوقتها غير بهذا البيمو هذا ديال 2 دراهم، راكم عارفين هذا البيمو هذا صراحه بنين، هذا البيمو كيجي زوين بزاف. وهكا كانت جات الحليوه ديالي صراحه عجباتني بزاف، جات بنينه والله العظيم الا جات بنينه خطيره صراحه. عرفتوا راه كلينا فيها يومين يلاه كملناها، وجات كبيره بزاف ويعني عائليه. كنتمنى انها تعجبكم وتجربوها هكا، علاش لا، راه صراحه كتجي زوينه بزاف وكتحمر لكم وجهكم هكا قدام ضيافكم. الا كان عندكم شي ضياف بغيتوا تفرحوا بهم، بغيتوا تفرحوا مع العائله مع هكا غير بيناتكم، راه صراحه كتجي زوينه بزاف وسهله وبديتها معكم يعني من الاول. فكنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، تخليو لي لايكات ديالكم، تعاليق واشتراك في القناه الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه ديالي. سمحوا لي البنات ما قطعتهاش معكم، كانوا الوليدات مزروبين وصافي كنت بغيت نحطها ليهم وصافي كنت مزروبه. المهم خليتها هنا في الفريغو غير واحد شويه بيد ما جابوا لينا المناضه، حطيتها ليهم كلاوها جات كتحمق. نتلاقاو فيديو جديد.